بنات صباح الخير، صباح الورد، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ هادي البنات راه 7 ديال الصباح، هادي كاينه الشتا تبارك الله، الشتا مجهده، شتيوه شتيوه على مزينات هاد تشرح القلوب. ايوا البنات صباحكم مبروك. وعلى هاد الخضوريه يا البنات، والشجر بداو كيوردوا، الحمد لله والشكر لله على نعمه الله. بنات السلام عليكم، دايرين بخير؟ صحيحه؟ لاباس؟ باش تعاودوا كلشي مزيان؟ امور هانيه؟ كلشي بخير؟ ايش الحين حزانين ما نزاكلين ماني كنت كاع ما ستين تيويم، ياك كلشي بخير؟ ياك تمنا الوقت. ايوا البنات اليوم جيت نقدم معكم واحد الشهيوه غنية على التعريف. غنسافروا البنات من طاليان نمشيو لمراكش. يلا اللي حد قد غير تجيها في البال اشنا هي الحاجة اللي كدار في مراكش. البنات اللي حد قد تقول لي دغيا اشنا هي الحاجة اللي كدار في مراكش. المهم ما غنطولش عليكم. ايوا يا البنات اش غنجرب اول مرة غندير الطنجيه. المهم كاين جات غنشاركها معاكم. شحال البنات وانا كنتمنى هاد الطنجيه تكون عندي، ما عمرني هاد دابا كتب الله وخديتها. دابا اليوم غنجربوا فيها. بلاتي نهبط لكم الكاميرا باش يبان لكم شنو عندي هنايا باش غنخدم. عرفتوا شي يبان لكم البنات ولا؟ المهم البنات عندي هنا اللحم الملج، عندي جوج حامضات، تومة، هذا الكمون مطحون وشوية حبوب، والسمنه البنات، وزيت العود، وشوية ديال القزبر حبوب. هادشي اللي غندير فيها البنات. بسم الله. بنات انا راه déjà صوبت الفاخر، déjà درت الفاخر يحيى شوية الشحيمه. هادي راه تهز حتى 2 كيلو ديال اللحم هادي. طيب البنات غندير السمن. غندير البنات الثومه، غندير الكمون، نديرها شوية ها هو ديال القزبر، وغنديرها بنات زيت العود ها هي. ندير واحد نص كاس ديال زيت العود، وغندير فيها البنات واحد شوية الماء. والحامض، باقي بارك عليها. غندير هادوك بنات الملح، غندير واحد التريتيقه ديال الملح. الملح غندير شوية حيتاش السمن مالح والحامض مالح. دابا البنات غنسد عليها، نسد عليها البنات وانا معاكم. هانتوما البنات درت ليها. هذا ديال الفران من التحت، درت عليه هاد ال papier من الفوق. دابا البنات غنردها بلاتي نجيب. نتوما البنات، انا درت الفاخر، راه حيا. راه زند. الله ينجينا وينجيكم البنات من النار، يحفظنا ويحفظكم من جهنم. البنات كيفاش غندير لها؟ عاودوا ليا الا بحال هكا، رجعوا عليها من الجناب. لا، غنملوها شوية بحال هكا. راه كيسخون سخون سخون سخون. المهم غندير لها بحال هكا، على الله هذا الخير كيفاش غيجي. ندير لها البنات هكا ونخليها تطيب ونشاركها معكم. والبنات هادشي اللي جاني في بالي نديرو اليوم، انا غنشوفها كي غتجي ونشاركها معكم. يلا البنات الى نهاية الفيديو. ها انتم البنات، ها هي غطيتها بال papier aluminium وبهذاك القاعد ديال الفران، درت لها هذا من التحت ودرت لها ال papier من الفوق، وحزمتها بهذا السلوفان هذا من هنايا. والفاخر البنات راه شتي راه شاعل، وحطيتها مايلة، حطيتها مايلة باش تقاد فيها، باش طيب. ودرت لها البنات هاد ال papier باش يرجع عليها الصهد، شتي باش داك الصهد ديال العافية ما يمشيش ما يخرجش. ايوا نتمنى والله تجي طيب وتجي زوينة. يلا تابعوا معنا البنات الى النهاية. ها انتم البنات الطنجيه راهي كطيب، ها هي ها العجينة. درت هنايا نعجن واحد شوية الخبز، ما عنديش الخبز البنات حيتاش الطنجيه خصها تاكل مع الخبز ديال الدار. ها هي بلاتي. المهم البنات العجينة عادية، راه كلشي كيعرف يعجن. درت واحد شوية الخبز بالزرارع. دابا البنات ملي غيخمر غنقرصو. وها هي البنات الطنجيه كطيب، هي راه حطيتها غير في هذا، درتها في الوسط وبعدت عليها شوية الفاخر باش ما تحرقش. هي خصها الوقت باش طيب، على الاقل واحد 3 السوايع ولا باش طيب مزيان. ايوا نتوما معايا البنات تنسالي، هي العجينة كتعجن، ها هي هادي الطنجيه كطيب. هي بنات العجينة خمرت، ها هي غنقرصها دابا. هانتوما البنات قطعتهم على هذا القياس هذا ودرتهم البنات في البلبوله. ها دابا غنحطهم في الطاوه نقرصوها واحد شوية بحال هكا. قد ندهن يديا بالماء باش ملي نديرو في البلبوله تشد فيه البلبوله مزيان. كل واحد يقطع على القياس اللي بغا. انا بغيت نديرهم شوية صغار هاد المرة. بحال هكا دهني يديكم بالماء صافي، حطها في البلبوله بحال هكا. صافي نحطها في هذه. صافي بنات، غنبقى مستمرة تنكمل العجينه. البنات درت فيها الجنجلان وال pavot وزريعه الكتان، هي غتكون تبان لكم، هي بانوا فيها الزرارع. صافي بقاو تمرمدوا فيها بحال هكا، يا راه كتلصق اليدين مع رطبه. بنات هادو غندير ليهم الزرارع، هادوك درت ليهم البلبوله، نص درت ليه بلبوله والنص غندير ليه الزرارع، كل واحد يزوق باش ما بغا. حتى البنات هاد الخبيزات كيجيو مع الخبز والزيت واتاي في الصباح، يا سلام كي كيجيو واعرين، خصوصا الا كان الدقيق ديال الزرع كيجيو يا سلام. هكا ندير لهم هكا باش تلصق فيهم الزريعه، باش يلصقوا فيهم الزرارع. ودابا البنات غنتسنى حتى يخمر وندخلوه الفران. ها هو البنات راه خمر، غندير ليه بحال هكا، نقطعوه بحال هكا باش صافي البنات غنديرو في الفران مسخنه على 200 درجه. ها انتم البنات ها الخبز طاب، سمعوا سمعوا جا مقرمل. ها هو جا مزوينات. هادو بنات بالزرارع، هادو بالبلبوله. ها هو البنات خبيزنا. ايوا دابا البنات نتسناو هاد الحاجة على ما طيب، ها هي فين باركه، هي ديك العافية كلها بات ليها. ايوا صافي بنات طيب البنات نحطو. ها نتوما البنات ها هي صافي، راه بقى غير الرماد، ديك العافية كلها مشات. دابا البنات غنكبها معكم في التفصيل باش تشوفوا، ندور لكم الكاميرا باش تشوفوا معايا كي جات. بلاتي باقا سخونة البنات. ها هي دابا غنخوي معكم البنات. واو سخونة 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 سخونة. واحد شوية كيك لصقت واحد شوية، بيرو جات زوينة صلاح. È buono? È buono? Aspetta. المهم البنات الطنجيه هكا هكا خرجات. المهم في الطلعة فيها واحد الريحة يا البنات، جربوها. راه حنا ماشي غنتسناو حتى نمشيو للمغرب عاد ناكلو الطنجيه، نتعافرو نصوبوها هنايا. هانتوما البنات ها المريقه ديالها كي جات، دور ليكم. هي ها اللحم راه طاب، ها والله الا صدقات البنات. اول مرة ندير الطنجيه البنات في ايطاليا. ايوا Ma per la prima volta che fai tagine. Sì, che fai tangia. Questa qua è la prima volta che lo faccio. والمهم البنات كان هذا هو غدانا. صلاح aspetta che devo. المهم الطنجيه ديالنا هي طابت، الشلاضه حتى هي وجدات. ايوا البنات الخبز على الريحة واعرة، حيد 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 واعرة واعرة. حيد حيد. المهم البنات الخبيز ديالنا كان هو هذا، راه جا فن. ها هو هذا اللي قرصتو من البلبوله، ها هو راه جا زوين. ايوا بصحتكم وراحتكم البنات. الحاجة حنا واخا مغربين كندابزو باش نبقاو شادين في التقاليد ديالنا، واخا ما عندناش ال matériel غندابزو معاه. المهم البنات، جا فيها البنات واحد المذاق واعر. التليفون تا هو كاع ما بغا يزكى. جات البنات واعرة واعرة واعره، جات فنه فنه. جربوها جربوها البنات، رانا عجبني الحال، عجباتني صراحه. داك اللحم داب داب، واخا راني طبت هنا بالفخر، داخل يا راسي بالفخر هنايا. وبصحتكم وراحتكم البنات. واحد الراجل عندي تعب شويه. راه واحد شويه. لطيف يا لطيف يا راه واحد شويه راه. يلا حيد. والمهم البنات، هي Dai dai. خلينا نختموا هذا الفيديو. راه لي وقت. المهم البنات، بسلامه عليكم. هادو شموا ريحه طنجيه وجاو يجروا. بسلامه عليكم، الى فيديو قادم ان شاء الله. جربوها البنات وردوا عليا.